السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محبي الأثاث أينما كنتم. أثاث ثقة يحييكم وراه متواجد دائما بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية تيبازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة ورانا نستقبلوا كامل مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا محبي الصالونات الفخمة، محبي الصالونات العصرية، اليوم جبنا لكم le salon الأنيق. le salon الأنيق راهو toujours disponible هنا بمحل أثاث ثقة. الخدمة تاعو بزاف professionnel، خدمة ما شاء الله، القماش تاعو راهو في ال original anti-tache، اي tache غير ب lingette تتنحى ضد البقع والغبار. عندكم ال matelas راهي في ال D30، يعني كثافة تاعها 30، خدمة ما شاء الله. و les pieds خاوتنا كيما راكم تشوفوا راهم ب sculptage، راهم كامل en bois hêtre. واش معناتها؟ معناتها بزاف صحاح وبزاف متان، خدمة تاعو ما شاء الله، sculptage تاعو الله يبارك. وشوفوا هذا ال motif خاوتنا ولا هذا الباقيط اللي راهي كامل en bois hêtre خاوتنا، يعني من الجهة اليمنى للجهة اليسرى راهي كامل en bois hêtre. ال carcasse تاع le salon راهي كامل en bois rouge، يعني الصالون تاعكم صحيح ومتين. اللي حاب يحجز يتصل بينا والسلام.